نكدت عليهم معيشتهم وأرقت عليهم حياتهم، فاشتكوا هذه الجماعات اللي سكنها نبوخذ نصر، اشتكى الأمر لمين؟ لنبوخذ نصر. قالوا له أنت سكنتنا في أرض المفروض تكون أرض العسل واللبن، ولكنها شو كانت؟ أرض السباع والضباع، مش عارفين نعيش فيها. فاحتار نبوخذ نصر، فاستشار مين؟ استشار كبار حاخامات بني إسرائيل، أحضرهم عنده وقال لهم هيك صار، شو الوضع؟ قالوا له أنتم لا تعرفوا، هون الشاهد اللي احنا بدنا نوصل، أنتم لا تعرفوا كيف تتقوا الله. احنا فين بدنا نوصل؟ بدنا نوصل للرابط للتقوى اللي موجود في سورة الأعراف الآية رقم 127 لما قال وإذ قال موسى لقومه استعينوا بالله واصبروا إن الأرض لله يورثها من يشاء من عباده والعاقبة للمتقين. نوصل لمعنى التقوى عند بني إسرائيل. هلا من كلامهم إنه الحاكمات تبعون بني إسرائيل قالوا لنبوخذ نصر أنتم لا تعرفون كيف تتقوا الله، أنتم تعبدون الأصنام جهارا نهارا، وهذا يخالف التقوى. إن أردتم أن تتقوا شر السباع والضباع عليكم أن تعبدوا هذه الأصنام إيش؟ في الخفاء. فنبوخذ نصر أرسل الرسالة لمين؟ للساكنين الموجودين في الأرض المقدسة إنه اخفوا كل الأصنام ونزلوها تحت الأرض، تحت الطاولة، تحت الستار، داخل البيوت، وإذا بدكم تعبدوها اعبدوها في الخفاء، ما تخلي حدا يشوفكم وأنتم بتعبدوا الأصنام. ففعلوا، فكفت عنهم السباع والضباع، كفت عنهم السباع والضباع. ففي تعريف بني إسرائيل، يعني الكلام اللي جاء على لسان حاخامات بني إسرائيل لنبوخذ نصر في تعريفهم للتقوى، شو هو؟ أن التقوى أنك إن أردت أن تعصي الله فتعصيه في الخفاء. هيك التعريف التقوى عندهم. عندنا إحنا المسلمين شو تعريف التقوى؟ الخوف من الجليل والعمل بالتنزيل وانتظار، يعني في عندك كتير شغلات بتحطها في ايش؟ في التقوى. يعني هي عبادة عظيمة تتقي فيها كل الأمور وكل الشبهات، مش إنك أنت تعصي الله عز وجل، لا، على العكس تمام، في فرق كبير. فإذا إحنا أخذنا إنه الكلام من سيدنا موسى لبني إسرائيل إنهم يجب أن يكونوا متقين، فكأنه سبحانه وتعالى بيقول لنا كان المطلوب فقط من بني إسرائيل أن لا تعصي الله جهارا نهارا حتى أبقيها في الأرض المقدسة، هيك المعنى. ولكن بني إسرائيل ما استطاعت أن تقف بهذا الشرط. ليه؟ لأنه احنا بنعرف متى طردت بني إسرائيل أول مرة. طردت أول مرة على زمن أو بعد سيدنا سليمان على يد نبوخذ نصر والحيثيين، عندما كفرت سيدنا سليمان وقالت أن سليمان كافر. قولها أن سليمان كافر شو كان؟ جهارا نهارا، وهذه معصية عظيمة أنك أنت تكفر نبي من أعظم أنبياء الله سبحانه وتعالى أنه امتلك أقطار الدنيا كلها. فكانت نتيجة عقوبة ربانية، فكان المفروض منهم أنهم يكفوا قلوبهم لله عز وجل، ولكن أفعالهم يجب أن يكون فيها مخافة أو إظهار مخافة الرحمن. طب في سورة الأنبياء شو الشرط للبقاء في الأرض المقدسة؟ الشرط في البقاء في الأرض المقدسة هو الصلاح. طب أين يأتي الصلاح؟ أين يأتي الصلاح؟ قلنا في سورة الأعراف الشرط البقاء في الأرض المقدسة التقوى، وجاء الخطاب من لسان سيدنا موسى لبني إسرائيل، يعني في تقويه في تعريفهم هم، حسب تعريفهم عدم معصية الله جهرا، هيك يعني تستطيع أن تعصي الله ولكن في الخفاء، هيك تعريفهم. ولكن عندنا في سورة الأنبياء ولقد كتبنا في الزبور من بعد الذكر أن الأرض يرثها عبادي الصالحون. شو مطلوب منا؟ الصلاة. طب أين يقع الصلاح؟ شفنا التقوى أسفل السلم على الإطلاق، طب أين يقع الصلاح؟ ولما نقرأ في القرآن الكريم وحسن أولئك رفيقا، مع مين ربطوا؟ اطلع فوق أول شيء الأنبياء، تحتيهم الصديقين، تحتيهم الشهداء، تحتيهم مين؟ الصالحين. فالصلاح حسب التعريف القرآني هو الدرجة الرابعة من فوق، يعني من أعلى درجات السلم الإيماني. فإحنا المسلمين شو مطلوب منا؟ مطلوب منا أن نكون في أعلى السلم الإيماني حتى نبقى في الأرض المقدسة.
بكفيش منا أن نكون متقين. التقوى هي كانت مطلوبة من مين؟ من بني إسرائيل، وما قاموا فيها وما توقفوا عندها. احنا مطلوب منا نكون في أعلى السلم الإيماني. معناها يا إخواني احنا لما نقول وحرام على قرية أهلكناها، بني إسرائيل طردت من الأرض المقدسة مرتين. المرة الأولانية بعد تكفير سيدنا سليمان على يد الهيثيين اللي كانوا في الشمال، وعلى يد الدولة البابلية على يد نبوخذ نصر أول مرة، وأعادهم الفرس إلى الأرض المقدسة وسمحوا لهم ورجعوا تحت حكم بيزنطة. المرة الثانية على يد مين؟ على يد هدريان البيزنطي، وحرم عليهم العودة. وهذا الإشي مكتوب عندهم في التوراة، يعني قبل ما يطردهم هدريان عارفين انه هم راح ينطردوا وراح تحرم عليهم الارض المقدسه. والان اخرج الى باب المغاربه، وانت داخل من باب المغاربه من الخارج في لافته كبيره بتقاتلوا عليها العلمانيين والمتدينين. العلمانيين بيقوموها، المتدينين شو بيسووا؟ بيقعدوا بيرجعوها مرتين ثلاثه، قاموها قعدوا رجعوها. شو مكتوب عليها؟ مكتوب عليها الدخول الى منطقه جبل، هم مسمينه جبل الهيكل اللي هي كنايه عن الاقصى، ممنوع بامر التوراه. فمعناه دخول المكان عندهم هم معترفين انه هو محرم عليهم. طبعا الخلاف هنا على تعريف كلمه الاقصى اللي هم بسموها جبل الهيكل. احنا عندنا الاقصى في القران الكريم هو كل الارض المباركه، عندهم حصروا الاقصى ب 144 دنم وصغروها للمصلى القبلي 5500 متر، صغروها شوي شوي بيصغروها. للاسف اخواني اذا تطلعوا على اللافته، في لافته كبيره مكتوبه بالخط الذهبي فوق، مكتوب فيها انه وزاره الاوقاف رممت المسجد الاقصى. وهي تتكلم عن ايش؟ عن المصلى القبلي. يعني الاوقاف موافقه على فكره انه المصلى القبلي شو هو المسجد الاقصى. وهذا الحكي اخواني خطأ. لغايه الان امسك اي حارس واساله انت حارس فين؟ يا بقول لك انا حارس في الصخره، يا بقول لك انا حارس في الاقصى. شو بيقصد كلمه الاقصى؟ يقصد فيها المصلى القبلي. فالاوقاف مجبر الموظفين على مصطلحات تتوافق تماما مع الخداع اللي وضعته بني اسرائيل في تعريفها لمعنى كلمه الاقصى. عشان هيك بنقول حتى اذا وحرام على قريه اهلكناها انهم لا يرجعون، طردت بني اسرائيل المره الاولى على يد الدولة البابلية، والمرة الثانية على يد بيزنطة. المرة الثانية حرمت عليهم الدخول إلى الأرض المقدسة، ووافق القرآن هذا الكلام، أقر